كنظن دابا ان الصورة ولات واضحة عندك، ولكن واش كتشوف واحد الحاجة ما هضرناش عليها؟ الا فكرتي غير شوية واي واحد دخلتي عنده غيهضر لك عليها، وهما القواعد. فالطريقه ديال اكتساب اللغة ما كتحتاجهمش. تقول لي علاش؟ راه الا تبعتي هاد الطريقة ما غاديش تحتاج شي حاجة سميتها القواعد، حيت انت هنا كتكسب اللغة، انت اصلا كتقرا الجملة كاملة، كتسمع المحادثة كاملة، ما كتحتاج تشد الجملة وتقسمها على 100 وتبقى تضارب معاها كيفاش غتمونطيها. كاع داك التخربيق ما كتحتاجوش بهاد الطريقة ديال اكتساب اللغة. ولكن ولاد المدرسة، والمدرسة عندها واحد الراي واحد اخر، ما غيحملوش هادشي اللي كنقول وما عمرهم غيتفقوا معاه، خصك تعرفها، حيت هما باغينك تبقى واحل في القواعد وفي الكلمات المعزوله وتزيد عليهم حتى الترجمة. تقدر تقول لي علاش هاد الطريقة وهاد النظام باقي مستمر بحال هكا؟ حيت المدرسة باغية جيبك، وهذه هي الطريقة كتطول باش تزيد تاخذ منك الفلوس. وولادهم اللي كيديروا فيديوهات دابا بالترجمة هما باغيين المشاهدة ديالك، يعني الا حيت الترجمة ما غاديش تفرج فيه، حيت العقل ديال الانسان كسول، كيقلب غير على الحاجة السهلة وكيمشي لها.